وكاين واحد النوع كيمشي لصلاة العيد بقفطان، تماك سميتك مروه، ضروري ما كيلقاو ما يدار، كيقدروا يشدوه في شي واحد ويبقاو مطلعين عليه تيعقدوا امه، فهمتي؟ صبوا ما عندهم ما يدار. ما تحطش هاد الشبكة ديال المعان هنايا، علق الفوق باش دير لك اتساع، وسير عطينا انت باتساع، سير بحالك. عيد مبارك سعيد على كاع الناس اللي كيشوفوا هذا الفيديو، الله يدخلوا عليكم الصحة والسلامة وطولة العمر. فهاد الفيديو هذا بغيت ندوي على الاجواء ديال العيد شنو كيدور. فاول حاجة بغيت ندوي عليها هي التجمعات العائلية نهار العيد. التجمعات العائلية ال concept ديالها الى جينا نعطيوها واحد التعريف، هضره خاوية. وضروري في هذيك التجمعات العائلية ضروري يخرجوا شي واحد معقد، شي عقده نفسية، ضروري ما كيلقاو ما يدار، كيقدروا يشدوه في شي واحد ويبقاو مطلعين عليه تيعقدوا امه، فهمتي؟ صبوا ما عندهم ما يدار، كيبقاو شادين في عباد الله، شد هذا شد في هذا شد في هذا شد في هذا. كيجي عندك الخلعة، ما شنو كدير هاد العام وما درتي والو في حياتك، ودفع دفع على هذيك كذا ودخل سوق راسك. راه هذيك الهضرة راه ماشي كتعاون بها بنادم ولا كتسيبورتيها، غير كتزيد تكمل عليه، كتقول ليه هضره خاوية اصلا هو اللي عارفها واللي ما غتنفعو في حتى شي حاجة. لا كنتي نتايا بغيتي تنفعو ولا بغيتي تسيبورتيه، عطية حلول، عطية شي لعيبة غيستافد منها، دوي في شي حاجة اللي غادي يستافد منها، ماشي تبقى تدوي حتى في هضره خاوية. اي ميدا دابا غتلقاها دابا كيدويو على غفلونا هاد العام هاد العيد هذا، كنا كنصحابو حتى نهار السبت، دابا غفلونا في الجمعة. وبنتي كتبغي نجيب ليها الجلابية من عند الخياطة، دابا راه بقات عند الخياطة. دابا شنو العيالات حتى هما، دخلتي واحد الفيديو في يوتيوب راه قالوا لك هاد الحلوة ديال الكوك ضروري ما خصك تزيدي معاها السميده الرقيقة. وهذا النهار هذا كيدوز جحيم على الناس الانطوائيين اللي بحالي اللي ما عندهمش مع التجمعات العائلية. انا دابا كنصور لكم فيديو، دابا العائلة راه مجموعين وكيهضروا، شي كيجي شي كيمشي، وانا دابا جالس كنصور لكم في هاد الفيديو هذا. شي هاد ال génération اللي طالعه غتحيد شي حاجة سميتها التجمعات العائلية. علاش؟ لان هاد ال génération كتعيش الفردانية، قدر يديروا صله الرحم غير في التليفون، وبقوة ان هادوك اللي كيتجمعوا الراس خاوي كيبقاو شادين الهضرة في الدراري الصغار. اهلا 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 مريم، كي دايرة، كي دايرة الاسري عندك، كي دايرة هادي بخير هادي، كيبقاو شادين الهضرة في الدراري الصغار، قوة ما عندهم ما يدير. وكاين واحد النوع كيمشي لصلاة العيد بقفطان، تماك سميتك مروه، وغالبا كتلقى سميتو لؤي، يدير طبيب بحال سميه اللي كطيب البغرير، وضروري ما كتلقاه انه كيغني لصاحبته في audio، الا سلم عليك كيعقم يديه لانه كتنقل ليه العدوى والجراثيم، كيخاف من الجراثيم، عنده فوبيا من الجراثيم ورطيطب. وكاين واحد النوع ديال العائلة كيدخل عندكم الدار كيبدا يفتي غير الراي، ما تحطش هاد الشبكة ديال المعان هنايا، علق الفوق باش دير لك اتساع، وسير عطينا انت باتساع، سير بحالك. وكيبقى غادي هو ومرتو لطيفة وغاديين وكاين وانت راه مشينا تما، كيبقاو شادين النميمة والغيبة في عباد الله، شادين النميمة، وانت راه مشينا تما حطوا لينا في الفطور لسان الطير، قال لك لسان الطير بالحليب، حتى كاين شي لسان الطير بالحليب، لسان الطير كيطيب مع مطيشه، كيطيب بقوام ديالو، كيطيب قدا، تزي معنينا فمك لاله، سير جمعي جلايلك وجمعي فمك، سيري بحالك، ما تجيش انت عندي كاع، فهمتي؟ ولا جينا ندويو على التباريك ديال العيد، كاين واحد النوع اعجز منه ما كاين، كيدير فيها ingénieur IT. اش كيدير؟ كيشد تصويره، كيشدها غير من جوجل، تصويره مضبه، تصويره تمام مقاده مضبه صبه، ديك التصويره كيشدها كيصيفطها ل 600,000 واحد اوتوماتيك. راه قلة الاداب تشد شي تصويره وتبقى تصيفطها ل 600,000 واحد. الا بغيتي تبارك العيد عيط الانسان، دوي معاه في message، دوي معاه في audio، كيحس باللي داك انت راك كتهتميه، راه intéressé بيه، ماشي انت مصيفط تصويره ل 600,000 واحد على بالك باللي انت راك مطاور، عند بالو راه مطاور هو مريقل زعما راه هو فهمتي ناضي في l'informatique وداك الشيء، مصيفط ل 600,000 واحد في واتساب. هذا راه شي ما تصيفطاش كاع وما ديرش هاد الحالة هادي في راسك كاملة. وكاين واحد النوع كيفيق حتى 10 حتى 11، فايق خاسر، فايق خاسر ومجرتل بحال القذافي فين كانوا تابعينه في القوادس باغيين يقتلوه، كيفيق فاهم والو، ها ها كيدير لك ها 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 فمو فيه ريحه الموت، كيدير لك ها كيسلق لك حنكك من هنا، كيجلس بحال هكا مع العائلة، كنلقاوهم déjà حاطين الفطور، déjà حاطين الحلوى، déjà حاطين داكشي، كيجي كيريح لا سلام لا كمال، كيريح بحال هكا، كيشد يدي موسخه كيبدا ياكل كيك. هذا غالبا كتلقى سميتو حموده، وكيضرب ديما سيرفيطات ديال لاكوس ميطاسطاس، وكيبقى واقف في راس الدرب في العيد وغادي كيسلم على اللي غادي ولا جاي، ولد حنان هذا تبارك الله. وهاد النوع هذا كتلقى راسو عامر بالحنانه، بالوالده، الغربة، ويا ويلك وتعاير لي والديه، جالس مع راسو، مع راسو كيقول مع راسو الله شي واحد يعاير لي الحنانه، الله شي واحد نعاير لي والديه تنسلخ مو بالله في هذا النهار هذا، فهمتي؟ تعاير لي والدي، تعاير لي امي، تعاير راسو باش عامر، ما تعايرش لي امي، تعايرش لي امي، حتى شي حاجة اخرى والو، ما كيعرف يدير حتى شي حاجة. اما دوك اللي كيديروا صله الرحم في التليفون، دوك بوحدهم تما عالم اخر، كيبقى معيط لك سلام، اكي دايرة، اكي داير الزبير، لاباس، كلشي بخير، هانيه، مبروك العيد، الله يبارك فيك، الله يبارك فيك، كيدير الدار، كيدير العائله، كيدير كذا. وكيعاودوا ثاني عاود رجع معاك الهضرة من الاول، وكيدير تاك بعدا كلشي بخير، يكتب بعدا كلشي لاباس، واش تا واش التومه والبصله والتقاليه هذه. تلعب لا باغي تلعب اصاحبي، تلعب لا باغي تلعب اصاحبي. صافي ساليتي الهضره، صافي قطع، صافي قطع وغيرها، ماشي تبقى تعاود في نفس الهضره، كتبقى تضيع بنادم وقت. صافي قطع وغير، تبقى تعاود نفس الهضره. واش بنادم صاحبي راسو خاوي لهاد الدرجه، ما عندوش كاع شي مواضيع اللي يقدر يناقشهم ولا شي موضوع يقدر يدوي فيه؟ اما الدراري الصغار شحال هذيك كنتي كتعطيهم درهم كيكونوا فرحانين، خارجين فرحانين. دابا كتعطيه 1000 فرانك، 300 ريال، 20 درهم كاع كيبقى يشوفك، ها كان كيشوف، كيقول لك هادي 20 درهم دابا راه l'inflation، تضخ 20 درهم باش غتشري ليا. اي تما ولاو كيفهموا في l'inflation وفي التضخم وفي كذا. يقول لك شحال هي درهم كنت كتشري ليا 10 الفينيدات، دابا باش غتشري ليا؟ ترى دسرو سير البرا وسير اصاحبي، سير البصله ولات كدير 15 درهم، تبقى تشري لنا انت، نبقى ندوروا معاك نعطوك 100 درهم. انت خصك تشوف البروش دير داك البجاغط البجغوط، تعطيه 20 درهم ما كتسوقش، كيقول حتى شكرا، كيجي ياخذو كيزيد. تعطيه 50 درهم يقول لك، يبتسم لك. تعطيه 100 درهم يقول لك شكرا عمي. تعطيه 200 درهم شكرا عمي. حتى هما فهمتي عندهم داكشي بالحساب. ومن هادشي كامل بغيت نقول لكم بلي ما تاخذوش الهضرة ديالي sérieux، انا راه غير ضاحك. جيت غير نسلم عليكم في هذا العيد هذا، جيت غير ن partager معكم الاجواء اللي كدور في العيد، وهذا كتبقى هي الثقافة ديالنا حنايا كمغاربه. عيدكم مبارك سعيد والله يسهل على الجميع.